اهلا بيكم معانا مره تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد، ودلوقتي هنتكلم مع بعضنا عن موضوع حاله اكيوت ديسنيا ومعاها ويز ومعاها كاف. الثلاثي ده مع بعضه ديسنيا ويز وكاف، ايه الاحتمالات بتاعته؟ دايما الناس مخها يروح على برونكيال ازمه. that's a very important valid possibility، بس في possibilities تانية لازم توضع في الاعتبار. هنا اول حاجه بنحط نعم معكم اللي هو الاكزاسربيشن اوف ازماتيك اتاك، برونكيال ازما اتاك، ودي بتبقى غالبا معاها دي حاجه مؤثره على كل البرونكاي، وايد سبريد ويزس في اللنج، وبتبقى بولي فونيك يعني ما هوش صوت، ومونوفونيك يعني مثلا لو في اوبستراكشن لبرونكاس ببرونكوجينيك كارسينوما بتبقى وان برونكاس لوكالايزد ويز، بيبقى صوت ثابت لان حجم التيومر هو فيكسد، وكل مره ساوند ذا سيم، مونو يعني حاجه ذا سيم. لكن بوليفونيك معناه ممكن تلاقي حته فيها الاوبستراكشن اكتر من الثانيه، وحته فيها سكريشنز اكتر، ويختلف الديجري بتاع الاوبستراكشن يزيد، ومن حتت مختلفه ديجريز مختلفه تبص تلاقي متنوع صوت الويز، ويسموه بوليفونيك ويزز. ومعاه بتبقى exacerbations الازمه دي اوفر اورز، جاي من البيت وزاد الموضوع عليه جابوه المستشفى. بنسمع تيبيكالي الويزس اللي هي صوت الصفير بتاع الازمه. مش عارف اصفر بقى معلش، بس هي معروفه الصفاره بتاع الازمه. سايلنت شيست ممكن يبقى في حالاتها لو سيفير. هو الفكره جايه من عدت الاير، هو معدي على نارو تيوب، يعمل صوت الصفاره دي. كويس يا جات المره دي. لو هو في الاوبستراكشن سيفير انف اللي ما بقاش في حركه اير، مش هتسمع صوت خالص، يبقى سايلنت شيست، ودي انديكيشن لسيفير ازمه. وقلناها في الشيست، مش معنى ان الويسس اختفت نفرح قوي، لازم العيان كلينيكال يتحسن، الهايبوكسيميا تتحسن عشان نقدر نقول العيان بيتحسن. لكن مش مجرد اختفاء الويز، لان ممكن تختفي عشان هو دخل في سايلنت شيست اللي هي الاوبستراكشن سيفير انف ان ما فيش فلو اساسا للاير عشان يعمل ساوند، يعني تخيلوها لهذه الدرجه. انكزايتي بتبقى جامده عند عيان الازمه، بنشوفه كتير جدا في الاستقبال. التاكيبنيا جامده من الديسنيا، تاكيكارديا من الهايبوكسيا اللي حاصله، بيحصل تاكيكارديا، وتلاقيه بيستخدم الاكسسوري ماسلز بتاع الريسبيريشن عشان يعرف يسحب الاير. وبص تلاقي الاكسسوري ماسلز بدات تستخدم تيبيكال بتاعه حاله البرونكيال ازمه. يبقى مع الويز والكف والديسنيا، اكيوت ديسنيا ويز وكف، هنلاقي انها بوليفونيك ويزس، ومعاها تاكيكارديا وانكزايتي وبالبيتيشن، والاكسسوري ماسل شغاله. طبعا الازمه بتتشخص بالريديوس بيك اكسبيراتوري فلو ريتس، لما نقيس بالفلو ميتر هنلاقيها واطيه البيك اكسبيراتوري فلو ريتس كلها، زائد ان ريديوس فورسد اكسبيراتوري فوليوم 1. دي يمكن بتساعدنا جدا انها بقى تتحسن اكتر من 20% بعد الانهاليشن اوف بيتا اجونست. هو ده اللي يقول لي ان دي مش قضيه كرونيك برونكايتس او سي او بي دي فقط، لا ده في ازمه، في حاجه ريفرسبل اير واي اوبستراكشن. ما هو الفرق بين السي او بي دي والازمه الاثنين فيهم نارو برونكاي، بس الازماتيك اتاك تساوي ريفرسبل اير واي اوبستراكشن، ودي ميزه في العلاج ان انا عارف انها لا انا ممكن احسنه. فلو حصل امبروفمنت في الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 اكتر من 20%، يبقى انا هنا بتكلم على ريفرسبل اتاك، يعني برونكيال ازمه، في اليمنت اوف ازمه هنا. بس نجرب البيتا 2 اجونست ونقيس بيفور اند افتر ونشوف اللي تشينج. فالفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 هنا اساسي جدا في تشخيص الازمه، انه بيبقى قليل، ومش مجرد قليل، بيتحسن بنسبه اكتر من 20% بعد البيتا 2 ستيمولانس. يبقى اول حاجه تيجي في بالي في اكيوت اتاك اوف ديسنيا معاها ويز وكف، اللي هي الكف من الاريتيشن طبعا في البرونكاي اللي فيها الانفلاميشن اللي حاصل في اثناء البرونكيال ازمه، الاريتيشن بيعمل كف. ودي تخليني افكر دايما اول حاجه اتاك اوف برونكيال ازمه. تاني حاجه يكون واحد عنده سي او دي وجاله exacerbation of COPD which can be the asthmatic attacks over it، لانها بتاثر على البروتينز بتاعتها، وممكن الشخص يبقى معرض لمور اتاكس اوف ازمه لما يبقى عنده سي او دي، او حصل له تشيست انفكشن برونكايتس جامده جابت له ازماتيك اتاك جامده
فجاي لي هنا ما هياش البرونكيال الازمه التقليديه بتاع الماست سيل والاي جي اي والقصه دي، لا ده دي سي او بي دي واكزاسربيشن جامد حاصل لها. ده السجشن بيجي لما الاقي لونج هيستوري اوف كاب، بقى يقول لك ده سنين بقى بكح وسبيوتم كتير بالايه بالهبل. معلش الام ايه مش باينه هنا من الصوره اللي جنبها، معلش معذره. الكاف جامد وسبيوتم ايه ديلي، عمال بكح وبلغم بكح وبلغم ديلي لمده طويله جدا، وفي بروجريس والديسني عماله تزيد عليه، كان بيطلع كذا دور بس ودلوقتي كل مدى لا ده من اول دور بدا ينهج، ومع هيستري انه بيشرب اكتر من 10 باكس ايه في اليوم سجاير ايه مد سنين. فيعني واحد غالبا اولد مان، بس ممكن تيجي طبعا في اي حد، وهيستوري اوف سيجار سموكينج ييرز. الديسنيا بدات تبقى بروجريسيف، كف وسبيوتم وبلغ بايه لمدد، او يديك هيستوري ايه كل شويه، وبيجي له ريكارنت وينتر انفكشنز كل سنه مرتين ثلاثه، ما بتعديش سنه الا وبيجي له وينتر انفكشنز وبرونكايتس جامده وكحه وبلغم عمال يطلع دي، كل دي تقول لي لا ده في كرونيك اليمنت ايه اوف ايه برونكايتس، في سي او بي دي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز حاصل. الشيست اكس راي بتبقى راديوليوسنت، لان الفكره في بيحصل حاجه اسمها اير ترابنج في كل حالات الاير واي اوبستراكشن. اللي بيحصل الاير بيجي يدخل، وبعدين في ده في الانسبيريشن، الاكسبيريشن بيحصل كونستريكشن للبرونكاي واللنج، وهي ضيقه اساسا، الكونستريكشن ده يمنع خروج الاير، تقوم تبدا تتملي اير، تتملي اير، بس الاير ده يعني ما هوش اوكسجينيتد، ده هو الاير اللي المفروض كان يخرج. فهي يدخل الاير ويجي يخرج تضيق هي، وهي ضيقه اصلا، تقوم تسدها ما يخرج، يبدا يتملي اير، يحصل هايبر انفليشن ويدي راديولوسنت ايه لانج، لان الاير بيبقى اسود في اللانج، فتلاقي هايبر انفليتد لانجز من عمليه الاير ترابنج. سبايرومتري زي هو فكره الايه الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 اقل من 80%، ده بدايه الكلام ومن البريدكتد بتاع العيان. والفورسد اكسبيراتوري فوليوم على الفورسد فايتال كاباسيتي ريشيو اقل من ايه 0.7، دي مهمه جدا جدا الريشيو دي في تشخيص ايه حالات السي او بي دي، ان هو الريشيو دي بتقل، معناها التاثير على الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 بيبقى اكتر من التاثير على الفورسد فايتال كاباسيتي. والشرح هذا الامر ارجعوا ايه للمحاضره بتاع الكلينيكال شيست، يعني مش هنشرحها كلها هنا طبعا. امفيزيما ممكن الاقيها باينه في السي او بي دي، الامفيزيميتاس لانج والالفيلاي في الهاي ريزوليوشن ده تحت على الشمال، ده ايه سيتي سكان اهو للشيست، هاي ريزوليوشن سيتي سكان يبين ايه هايبر انفليت وامفيزيميتاس ايه لانج. فانا عندي الاكيوت اتاك اوف ديسنيا ومع هويز وكاف، ممكن الريفرسبل بقى ازمه العاديه بتاع الماست سيل والاي جي اي، ودي بالفارس اكسبيراتوري فوليوم 1 بيقل وبيتحسن باكتر من 20% بعد البيتا 2 ستيمولانتس. سي او بي دي وحاصل له اكزاسربيشن لاتاك، وده بيديني هيستوري اوف لونج هيستوري اوف كاف وسبيوتم ووينتر شيست انفكشنز ريكارنت وسجاير سنين. والفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 زي ما شفنا على الفورسد فايتال كاباسيتي ريشيو ايه هتبقى اقل ايه من 0.7. ممكن بالنسبه للاكزاسربيشن هنا ال بتاع السي او بي دي، ادي شكل اللنج بتبقى ايه هايبر انفليتد لنج اللي قلنا عليها، السواد زايد اهو، السواد بتاعها زايد اللنج دي شكلها غريب، والقلب مسحوب لتحت كده شويه كانه يسموها ريبون شيبد هارت. ففي كام فيتشر كده، التراكيه سنترال لان الافكت اهو في السنتر اهي التراكيه، لان التو لانجز افكتد بنفس الديجري، ما فيش لانج ضغطه ايه على الثانيه، فبتلاقي هايبر ترانسليوسنت لانج وطول كده، وتلاقي الدايفراج ممكن يبقى فلاتند شويه لان ايه اللانج ايه مبططه لتحت. فدي برضو الاكس راي حلوه للايه لتبين السي او بي دي. ممكن عيان بيجي له اكيوت اتاك اوف ديسنيا وكف وويز، وهو مش عنده لا برونكيال ازمه ولا عنده سي او بي دي وحصل له اكزاسربيشن، هو بني ادم طبيعي جدا زي جاله اكيوت برونكايتس زي اي واحد فينا. اكيوت برونكايتس دي ممكن تبقى ايه فايرال او بكتيريال، طبعا دي او دي مشهور قوي الفايرال دي. الاونست بتاع الويز بيبقى اوفر حاجه جراديوال كده عقبال ما تلتهب ويحصل افرازات وبتاع، بتلاقي جراديوال بروجريشن، يبدا بشويه اعراض برد كده وبعد شويه يجي له بدايه شيست انفكشن وايه، ويقول لك انا بكح وفي بلغم يا دكتوره او يا دكتوره، تلاقي قيس الحراره لو في برونكايتس محترم، بالذات لو البكتيريا تلاقي او فايرال طبعا
هتلاقي فيفر من الاورجانيزم اللي موجود، ميوكوبيوريلانت سبيوتم طالع، وديسنيا مع الاكيوت برونكايتس بداها في سبيوتم وديسنيا. الكونفرميشن بان احنا نعمل سبيوتم كلتشر وسنسيتيفيتي. ولكن اذا قلنا هذه النقطه لابد نقول نقطه ثانيه اختها، اللي هي ايه؟ الدكتوره الطيوبه اللي هي دي اهي شايفينها فوق على اليمين بتقول لنا ايه وكلامها صح، اكيوت برونكايتس از كلينيكال دايجنوز. يعني برغم ان ياس كونفirmation بقى اللي هو يعني يقين بنحتاج سبيتم كلتشر سنسيتيفيتي احيانا، لكن معظم الحالات دي كلينيكال دايجنوزس. وانس السبيوتم بدا لونه يتغير بقى يبقى اصفر مخضر كده، دي ها ال وجود الشيست سيمتومز الواضحه دي اللي هي ديسنيا وكف واكسبكتريشن، والكالر بتاع السبيوتم يبقى شويه ديسنيا، كل دي نسمع شويه ويزز، كل دي تمشي مع اكيوت برونكايتس من غير ما اعمل لا كلتشر ولا سنسيتيفيتي وابدا العلاج، عشان العلاج ايرلي بيدي بيتر ريزلتس. فما ينبغيش ان انا عشان اعرف حاجه اسمها كلتشر ان انا لازم كل لا، كلينيكال دايجنوز هو الاساس فيها الاكيوت برونكايتس. في الاكس راي طالما المشكله مش في اللنج بارينكيما دي في البرونكاي فقط، يبقى ما فيش كونسوليديشن، ما فيش نيومونيا. لو حصل كونسوليديشن دخلت في نيومونيا ده ستوري ثانيه. فيبقى نو كونسوليديشن ايه على في الشيست اكس راي نور كلينيكالي. طبعا كلينيكالي لما بسمع الشيست لو في كونسوليديشن هسمع ايه؟ برونكيال بريزنج والاقي دالنس والقصه دي كلها. لكن هنا هوت ايه الموضوع بس في البرونكاي، فما فيش كونسوليديشن اللي هو الفلويد اللي مالي الالفيلاي ده من الافرازات، لا كلها بس جوه البرونكاي. واسمع شويه ويزس عليها. الدايجنوزس كلينيكال مع الفيفر مع الكف مع السبيوتم، واكيوت اتاك ما عندوش هيستوري بقى زي السي او بي دي اللي بقى عمال ينتع سجاير سنين وكحه وبلغم سنين وريسبيراتوري انفكشن 3 مرات في السنه والهيلمان بتاع السي او بي دي ده مش موجود. ايه هنا؟ دي اكيوت اتاك وجت وانتي بايوتكس هتعالجها والعين يبقى زي الفل. اكيوت ليفت فنتريكولار فيلير برضو من الحاجات اللي هي انترستنج جدا هنا. تعمل اكيوت ديسنيا جامده قوي، ما هو في اكيوت بالمونري ايديما زي الصوره فيها ايديما تعمل ديسنيا جامده، وقف من الكونجيشن الجامد في البرونكاي واللانج تيشو عامه. فادي ديسنيا والكف واكسبكتوريشن بيحصل برضه نتيجه ايه؟ الويزس نتيجه الايديما حوالين البرونكيال تري. ممكن ايه؟ التقاء تبص تلاقي الايديما مضيقاها وعامله ايه؟ ويزس. ممكن نلاقي هنا اكيوت ديسنيا ومعاها الويزس من الايديما في البرونكاي، وكاف نتيجه الايه؟ الاريتيشن اللي حاصله والكونجيشن اللي الجامد فيها. فالاكيوت ليفت فنتريكولار فيلير اللي هي اكيوت بالمونري ايديما بتيجي تيبيكالي بالاكيوت ديسنيا والويز والكف التقليديين، وممكن معاها فروثي شويه سبيوتم كده. بتبقى الانس بتاعها ايه؟ اوفر مينتس تو اورز. يجي العيان بديستريس مرعب وديسنيا جامده، بريثلسنس، والعيان بيبقى عنده ديسنيا وديستريس وكلامي بيشنت، يعني في سويتنج جامد، انكزايتي مرعبه. يعني حاجه بتصور انت واحد بيغرق جوه الرئه بفلويد عمال يتجمع في الرئه، حاجه رهيبه. ده العين بيبقى بريثلس يعني ديسنيك وديستريسد جدا من الهايبوكسيميا الفظيعه اللي عنده. سيمباثيتك ستيميوليشن شغال باعلى ليفل من الهايبوكسيا اللي حاصله والستريس اللي حاصل. تلاقيه عمال بعرق جامد قوي، بيعرق كلامي بيشنت، السكين ويت. ممكن نلاقي ديسبليست ايه؟ تابنج ايبكس بيت، لان غالبا سببها ليفت فنتريكولار فيلير. اوكي، فايه اللي حاصل؟ ان هو ممكن نلاقي الايبكس ديسبليست، ما هو في الليفت فنتريكل انلارج، فنلاقي الايبكس ايه؟ مرميه كده بعيد عن السنترال لاين لاترالي، وتابنج ايبكس محسوسه، لان الانقباضات في الهارت فيلير بتدي احساس التابنج ايبكس دي اللي بتخبط كده. وممكن نسمع سيرد هارت ساوند اللي هو بينتج ان الاتريال كونتراكت جامد قوي اجينست ريجيد فنتريكل وحركه الفلويد البلاد في ريجيد فنتريكل دي بتعمل ديستربنس، تعمل ايه؟ سيرد هارت ساوند، او زياده البلاد فلو نتيجه الاسوشيتد مايترال ريجيرش، لانه الليفت فنتريكل بيشد على المايترال فالف يوسعه، يحصل ارتجاع للفلويد ويجي تاني مع النورمال بلاد يبقى دبل فلو اكروس المايترال فالف، يعمل لي ثيرد هارت ساوند.
بايلاترال بيزل كراكلز او كريبيتيشنز في البيز بتاع اللنج تبقى ليت، يعني في الاول معدي الاير عادي، وفي الاخر بقى في البلمونري اديما في الالفيلاي تلاقيها البقلله تسمعها في الاخر خالص. فبايلاترال بيزل بالجرافيتيشنال افكت وليت في السماع، لانها مش في البرونكاي، المشكله في الالفيلاي، فالاير بيعدي زي عادي كده اهوت لحد ما يوصل الالفلاس يعمل ايه الكراكلز، فتبقى ايه ليت كريبيتيشنز فاين انسبيراتوري طبعا مع سحبه الهواء. ايه ليت كريبيتيشنز دي او كراكلز هي الفيتشر الرئيسيه بتاعه الايه الاكيوت بالمونري ايديما، فاين بايلاترال بيزل كراكلز. غالبا بيبقى في ساينس معاها بلس، يعني ايه رايت فنتريكولار ايه فيلير اسوشيتد معاها، لان الليفت فيلير بيعمل كونجيشن في اللنج، يحصل بالمونري هايبرتنشن ويرفلكت على الرايت سايد، يحصل كمان رايت فيلير. فبالاضافه للليفت فنتريكولار فيلير، او احنا بنتكلم في ليفت فيلير بس غالبا اسوشيتد معاه اللي بيسموها كونجستيف هارت فيلير، من اللنج كونجيشن، ريفلكس بالمونري فازو كونستريكشن، بالمونري هايبرتنشن، ورايت فنتريكولار هايبرتيف فيلير، فيدخل في كونجستيف هارت فيلير. تلاقي ايديما بقى في اللور ليمز، جرافيتيشنال ايديما، وتندرنس في الليفر، وكونجستد انيك فينز، تيبيكال ايه بتاعه الايه الرايت فيلير، ممكن تحصل ككومبليكيشن للليفت فيلير اللي عامل اكيوت بالمونري ايديما. شيست اكس راي بتلاقي فلافي اوباسيفيكيشنز جريتست حوالين الهايلاند بتاع اللنج اهو، كونجيشن فظيع اهو، والايديما ماليه الدنيا هنا اهو. ده مش منظر لنج طبيعي. شوفوا العين ده لما اتعالج تحت بقى زي الفل، اللي بدات كلاريتي اهي، لسه الحته اللي تحت مش حلوه بس اللي فوق اهي بدات تكلير مع الايه اللوب دايوريتكس والعلاج، بدأ العيان ايه الرئه تنضف ويبدا يتنفس ويدخل الاير، والاير اهو بدا يبان لونه بلاك كومبيرد للحته اللي فوق ده، تشوفوا عامله ازاي. فده قبل العلاج ودي بعد الايه العلاج. فبيبقى فلافي اوباسيفيكيشن وهوريزونتال لينير اوباسيتيز بالذات في البريفري، بايلاترال بلورال افيوجنز من اللنج من الكونجيشن الجامد ده ممكن يعمل بلورال افيوجن، ولارج هارت. يبقى الهارت بيبقى انلارجد، ممكن تلاقي فلافي اكسيديتس اول اوفر اللنج او باسيفيكيشنز كده هو زي الصوره ايه اللي فوق. والحقيقه الصوره دي يعني انا لو احب اشوفها مكبره شويه افضل اشوفها دلوقتي اهي، دي قبل العلاج. شوفوا عامله ازاي فلافي اكسيديتس اول اوفر اللنج بايلاترال، وبالذات حوالين الهايلاند زي الوصف بالملي. الهارت انلارج تيبيكال. هنا الهارت بدا يصغر شويه، لو هنقيسه بدقه تلاقيه صغر شويه، واللنج بقت كلير، دي اهم حاجه الحقيقه اهي. لو نقارن بس حطوا الحته اللي فوق كده بالمنطقه دهيت اللي هي دي، وقارنوا الحته دي اللي فوق اللاين بالحته دي اللي فوق اللاين، وشوفوا الكلاريتي بقت ازاي بعد العلاج هنا اهوت. فطبعا هذه الصوره جميله جدا ما قبل العلاج اكيوت بالمونري ايديما اللي على الشمال، وما بعد العلاج على اليمين الكلاريتي بتاعه اللنج تيشو بدات تبقى زي الفل اهي، والعيان يتنفس، الدنيا تتغير خالص. طبعا هنا بنلاقي ممكن impaired left ventricular function بالايكوكارديوجرام، وده كتير من الحالات بيتعمل لها عشان نشوف ايه السبب في الهارت فيلير بتاع، يقول لك الايكوكارديوجرافي يقول لك ايه في impaired left ventricular function، بتتقاس بتبقى دقيقه جدا، يقدر يقول لك كام في المية كمان موجود. طيب ايه كمان يعمل اكيوت ديسنيا وويز وكاف؟ الانافيلاكسس اللي هو الالرجي المرعبه اللي في البودي كله ده، هي انافيلاكتيك شوك. بتلاقي العيان فيه بريسيبيتنت سواء فود او حاجه معينه، سميل معينه، ودراماتيك اونست، بتبقى اكيوت الرجي وارتكاريا في البودي اوفر مينتس كده بعد الاكسبوجر للالرجين افتر ايه اكسبوجر. العيان بيبقى حاسس امبندنج دوم، حاسس خلاص بيحتضر، يعني ايديما في كل البودي متخيلين، وسخونه، ومع برونكيال ازمه جامده جدا، وايديما في الفيس، وتلاقي فلاشنج من الارجي والميدياتورز اللي طالعه فازو دايلاتيشن، وفلاشنج فازو دايلاتيشن فظيع بيدخله في شوك ساعات انافيلاكتيك شوك، سويتنج جامد قوي من الهايبوكسيا لان في برونكوسبازم معاها، فتلاقي سيمباثيتك ستيميوليشن وسويتنج جامد، فيشيال ايديما زي الصوره اللي على اليمين اهي، حاجه ايه واللبس فيها ايديما، دي كاركترستيك قوي ليها، ارتكاريا في البودي كله والجلد، وورم كلامي اكستريميتيز سويتنج وورم من الفاز دايلاتيشن، وفي سويتنج جامد من الانكزايتي اللي حاصله، تاكيبنيا عشان في برونكوسبازم حاصل زي ما قلنا، ويزس، فهي عشان كده داخله في الويز
والديسنيا لانها عامله برونكوسبازم، والويز بسبب برونكوسبازم، وكاف اي اديمه واريتيشن في منطقه او انفلاماتري بروسس في منطقه برونكايه تعمل كاف، فبتدخل في الديفرنشال. فيبقى انا عندي عيان الاكيوت ديسنيا وويز وكاف ممكن يتنوع ما بين اكيوت برونكال ازمه لسي او بي دي وجاي له اكزاسربيشن برونكايت، لا اما واحد جاله من كده لوحده اكيوت برونكايتس لوحدها، او اكيوت ليفت فنتريكولار فيلير وبالمونري ايديما، او زي ما احنا شايفين الايه انافيلاكتيك شوك في اللحظه دي اللي ممكن يدخل فازو دايلاتيشن تعمل ريفلكس تاكيكارديا مع الهايبوكسيا، وتدخل يدخل كمان في هايبوتنشن وشوك من الفازو دايلاتيشن الميدياتورز المرعبه اللي طالعه دي. طبعا احنا كونفirmation بالبريسيبيتيشن او البريسيبيتنت ايدنتيفيكيشن، يعني نتعرف بوضوح لان كل ما ياكل اكله سمك مثلا بيجي له دي، او شوكولاته بيجي له دي، خلاص مسكين العيان دي او مسكين هيجي له كل مره، لازم يتمنع من البريسيدنت ده. زائد الحاجه اللي بقى واللي في مثل عربي ما اعرفش انتوا تعرفوه بقى ولا لا، اسمه وقطعت جهيزه قول كل خطيب. يعني واحده كان في تاريخ جابت خبر يقيني هنا الخبر اليقيني اللي يقول لي ان دي حاله انافيلاكسيس، الريسبونس للادرينالين اللي تحت اهي ريسبونس الانتراماسكولار ادرينالين بيبقى دراماتيك، لان هو الانتيدوت بتاع الهيستامين اللي طالع او الميدياتورز، تدي ادرينالين يخف البرونكوسبازم، تتحسن الاديمه، البلاد بريشر يتظبط، تختفي القصه دي كلها. فلدرجه العيانين دول بيمشوهم معاهم حقن ادرينالين صغيره لانها بتيجي اول اوف سادن، ومن حيث لا يحتسب ياكل حاجه يكون فيها البيناتس دي محطوطه فيها وهو مش واخد باله مثلا باودر ولا حاجه، تلاقي الدرين الايه دخل في الاكيوت اتاك اوف ازمه والويز والكف والاديمه في الفيس وهايبوتنشن وسويتنج وانكزايتي، شكلها بينطق. يعني شوف الكيس دي اهي بتنطق قدامنا، ادرينالين ده ابينفرين ملوش حل، هو ده يتاخد immediately. وبنقول انتراماسكولار، انا مش فاضي ادور على وريد، ده ممكن يبقى هو في هايبوتنشن جامد جدا، فانت اسهل حاجه واسرع حاجه في اللحظه دي هتكون اسرعهم انك تدي الحقنه انتراماسكولار على طول. فدي طبعا احد الديفرنشال دايجنوز المشهوره. وزي ما جبنا سيره الجلد نبص عليه دايما في حالات الاكيوت ديسنيا وويز وكاف، ممكن نلاقي ارتكاريا بالمنظر اللي هو دوت في الجلد بتاع العيانه دهيت. فيبقى انا عندي هنا ممكن الاسباب متنوعه جدا للاكيوت ديسنيا ومعها الويز ومع الكاف. ممكن من اكيوت اتاك في برونكيال ازمه اللي هي فيها element of reversibility، ممكن سي او بي دي وجاله exacerbation chest infection او كده الى اخره وشفنا اللنج بتاعها هايبر ترانسليوسنسي، وممكن واحد ما عندوش لا ازمه ولا سي او بي دي وجاله اكيوت برونكايتس عاديه هتعمل اكيوت ديسنيا ويز وكاف، وده دايجنوز قلنا كلينيكال دايجنوز علاج انتيبيوتكس. اكيوت ليفت سايدد فيلير اللي بيعمل اكيوت بالمونري ايديما فلافي اكسوديتس في اللنج زي اللي على الشمال دي، وشفناها اتحسنت بالعلاج ازاي، دي تيبيكال مع اكيوت كونجيشن في اللنج واكيوت بالمونري ايديما. ولا ينسى الانجينوروتيك الارتكاريا الانافيلاكسيس اللي بتعمل ايديما معاها في الفيس، وهايبوتنشن مع الويزس والبرونكوسبازم الجامد، وارتكاريا في الجلد والسكين، كل دي تدينا اتجاه لتشخيص هذا الموضوع. فيبقى انا عندي لما يجي لي عيان باتاك اوف اكيوت ديسنيا وويز وكاف، لازم اضع الاحتمالات المتنوعه، يا ترى دي اتاك اوف ازمه ولا سي او بي دي، واخد هيستوري اوف سيجاريت سموكينج وثلاثه وينتر برونكايتس في السنه، ولا اكيوت برونكايتس عاديه جدا وشويه انتيبيوتيك وخلصنا مش محتاج حتى يعني اتبع معاه في اغلب الاحيان اتس اوكي جاست غير السي او بي دي لازم تتابعه، والازمه تتابعها، اكيوت ليفت فنتريكولار فيلير واكيوت بالمونري ايديما اتس فيري سيريس ايشو، علاجه لازكس. هنا بنتكلم على ستوري ثانيه بقى، واحده بيتا 2 ستيمولانت الازماتيك اتاك، واحده انتيبيوتيك زي الاكيوت برونكايتس والاكزاسربيشن اللي حصل ممكن مع السي او بي دي، واحده بياخد لوب دايوريتكس عشان ننظف الرئه من الووتر دي ونخلي العين يقدر يتحسن، واحده ادرينالين. فالابروتشز مختلفه خالص. هو جاي العيان في الاستقبال باكيوت ديسنيا ومعاها ويز ومعاها كاف، ولكن تعددت الاسباب والكونديشن واحده هنا، والعلاجات طبعا مختلفه زي ما شفنا. وشكرا جزيلا، والى اللقاء مع موضوع اخر باذن الله. شكرا جزيلا.